بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. أحبتي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد يسأل سائل ويقول: ما هو حكم الحامل في شهر رمضان؟ أحبتي، هذه المسألة من المسائل المهمة التي تسأل عليها أغلب العوائل في شهر رمضان. ولكي تتضح الصورة لدى المشاهد الكريم، نقسم المسألة إلى قسمين. نقول: الحامل أما أن تكون مقرب أو أن تكون غير مقرب. الحامل المقرب القسم الأول هي التي دخلت في الشهر الثامن أو الشهر التاسع. هذه الحامل أما أن يضر بها الصوم أو لا يضر بها الصوم ولا يضر بحملها. إذا كان الصوم لا يضر بها ولا يضر بحملها، وجب عليها الصيام بإجماع الفقهاء. أما إذا كان الصوم يضر بها أو يضر بحملها، هنا الشريعة رخصت لها الإفطار، فيجوز لها الإفطار هذه الحامل في شهر رمضان. هذه الصورة الأولى. أما الصورة الثانية وهي الحامل غير المقرب، والتي نعني بها التي تكون في بداية حملها من الشهر الأول إلى الشهر الثامن. هذه الحامل غير المقرب إذا لم يضر بها الصوم ولا يضر بحملها، وجب عليها الصيام بإجماع الفقهاء. أما إذا يضر بها الصوم أو يضر بحملها، فالشريعة جوزت لها الإفطار. وهنا قد يسأل سائل ويقول: ما هو الفرق بين الصورتين؟ في الصورة الأولى جاز لها الإفطار، وأيضا في الصورة الثانية جاز لها الإفطار. الفرق دقيق جدا، وهو في الصورة الأولى هذه الحامل التي جاز لها الإفطار يجب عليها القضاء والفدية على تفصيل يأتي إن شاء الله. أما في الحامل غير المقرب فيجب عليها القضاء فقط ولا تجب عليها الفدية. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.